ما نعرف نسميها شكشوكه، مقبله، حميص، منمن تركي، الله اعلم. المهم نتوما تبعوا معايا في الاخر ودوك نقول لكم البنه تاعها تاعواه. بعد ما غسلت الطماطم تاعي حطيتها قصيتها على زوز. نسيتي البنات نحولها نتوما الراس هذاك ولا خلوها normal من بعد كنا يطير. قسمتها على زوز كما شفتوا، درت لها زيت حطيتها في المقله ومن بعد غطيت عليها، نقصت عليها، خليتها نحيتها من بعد نحيت غير القشرة هذيك، نسل غير هذيك القشرة بركة. من جهة اخرى رحت حكمت الحميص عفوا الفلفل تاعي، فلفل حار وحلو، حكمت شويته في ال air fryer وحطيته في sachet باش نحيلو القشرة هذيك كاملة. بعد ما طابت هذيك الطماطم تاعي رحت حكمت عبزت عليها بالاداه هذيك اللي نعبزوا بها البطاطا والروز وكلش. رجعت للفلفل تاعي، عاودت قشرته كامل ونقيته وقصيته، عاودت حطيته فوق هذيك البطاطا مع شوية تاع ثوم، خليته طاب مع بعضها هاك شوية. هي الحاجة اللي مليحة فيها انها تطيب لك ثمثم، فهمتوني يا غالياتي. من بعد ما طابت حطيت عليها العظام والبنه جاتني بنت الشكشوكه، من اسهل الحوايج اللي جربت، الوصفات اللي جربت، وتجي سهلة وبنينه، بنينه خلاص. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، استنوني في الفيديوهات الجاي وسلام.